مندي. طيب مين دي؟ دي طيب فؤاد، يبقى هي دي اللي هتوصلني ليه وهتعرفني هو فين. بس كده جيت الجنينه من ورا اختي، كده اعمل اللي انا عايزه. ياه، ده انا لعبت ذئب، احسن ما جاتش معايا عيله برده. اريح بقى شويه بقى. كده انا جيت في المكان اللي فيه فؤاد، هو هنا في الجنينه. لما ادور عليه اشوفه فين. هو فين الواد ده؟ اهو ده نايم. انت جاي الجنينه لوحدك هنا بتعمل ايه؟ انت ايه اللي جابك؟ انت اللي جابك؟ انا هربت منك، جيت ازاي؟ يا ابن الهبله، انت اصلا نسيت الطاقيه بتاعتك بتاعت الاخفه، فهي اللي جابتني هنا. طب وحياه امك يا فؤاد، ياخدها وامشي.